أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة. ما القارعة وما أدراك ما القارعة. القارعة ما القارعة. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. الناس كالفراش المبثوث. ناس كالفراش المبثوث. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. وتكون الجبال وتكون الجبال كالعهن المنفوش. كالعهن المنفوش. كالعهن المنفوش. وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة وأما
موازينه خفت موازينه وأما من خفت موازينه فأمه هاوية هاوية فأمه هاوية وما أدراك وما أدراك ما هي وما أدراك ما هي نار حامية نار حامية نار حامية। हमारे साथ साथ पढ़िए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية صدق الله